كتقلب على ماكينة الصابون مثاليه، رخيصة واقتصادية وما تكونسوميش بزاف وخفيفة على الجيب. جبنا لكم فيزيو 6 كيلو صراحة وال A2+. كما كنشوفوا حتى الشكل ديالها في ال gris، وما نساوش ال programme ديالها مكتوب بالعربية وبالفرنسي وشي حاجة اقتصاديه. راه نشوفوا le tambour ديالها كيفاش داير، صراحة شي حاجة زوينة بال qualité وال capacité ديالها 6 كيلو تقريبا le maximum ديالها. le tambour en inox وحاجه كبيرة ديالها بان فيزيو معروفة بالضمان وبال garantie. ونزيدكم ماكينة صابون فيزيو الصح والمتانه، شي حاجة blindée. ونشوفوا عاوتاني حتى في ال design ديالها، ال programme ديالها كيفاش باين والاقتصاديه. كنشوفوا حتى l'affiche ديالها، l'affiche technique شنو كيبان فيها، ال A2+ والبلاصه فين كيمكن نديروا فيها ال tiède ولا نديروا فيها ال liquide وهذا الشيء كامل. نشوفوا الناس اللي déjà خداوها في 7 كيلو، في 10 كيلو، رانا نجربوها وما قالوا لنا غير الله يرحم الوالدين. شنو كتسنى؟ اللي بغى ماكينة الصابون فيزيو 6 كيلو كاينه موجوده، نتسناو les commandes ديالكم. مرحبا بالجميع.